بس كض هاي الصرة. انا اخو مدلولة. انا اخو راسخية. ايش مالك يا سخيل سوداني؟ ايش مالني؟ انا كسخيل يا الغمان. ابويا الحقني ابويا. شنو؟ ابويا وليدي. ابويا طلع مو حساب يا ابويا. لا حد يتقرب لي، اللي يتقرب ترى حش اللوز تحش، ملاني. كسخيل اخويا بتورينا اللعبة وياهم. من كونكم تردون عدل لا حد يتقرب لي. ميلو. السلام عليكم. ابويا شو هاي؟ عرفت او روح ابوي عرفت. ميلو لا تاخذ لك فوقه. الله يطيح حظك وحيك. وروح امي لبالي حزام. ميلو لك ميلو. ابويا الحقني ابويا. ابويا وليدي. تشكيل هذا تصرف غبي ولا خليت العقل لك يا اسماعيل. ميلو عنه الكلام. مين؟ مين اقول لك؟ كسخيل. ابويا ابويا وليدي. ابويا وروح ابوي. انا صار شيء على مجنون انتقم من السجن كله. كسخيل. شاو الصرة. يا يابا يا ابوي يا يابا يا ابوي، ولك بس ارجع عنها. هاي راسقيه ما وراها بس الطلايب. شلون هذا ابن شلتك يجي وياخذ الخنجر؟ كان غير راسقيه ضعمته ويا الهدوء. هاي راسقيه توديه والنوم تقعد تبكبك وتمشمش علي. كان نسوان بعد. اخي مثل قرح لك النيبره. ايه دركض اركض. شلون تريد تتزوج وانت قوة يجري قدامك؟ شو لك؟ ولك انا عذاري اركض اركض، مو انت الطير هذا ما يلحقني. صدق كذب، بس انا شني اريد عليك كيف اقول بلكي من نوصل القى السالفة فاضلة. دمسي اي باوع علي دمسي، هاي دمسي وين؟ عمك صغير عوفه. عمك صغير عوفه. صغير عوفه يا شو هذا؟ اسمع كلامي وهده. اخويا ابو الغيرة كشخيل، اخو كشخيل لا تتهور، هذا وليدي مجنون ترى روح ابويا اتعصب. ولو تعصبت اقتل روحه غير. اخويا شافك ما جاب لك هذا الخنجر العكاظ الهجاجي هسه يوغا ماخذ اخو مزعج مو احسن. تشكيل صدقني كل التهم المنسوبة لك ما بها اي دليل، واحتمال كبير هذا التحقيق يخلي سبيلك. خلي هذا الحكي يفيدك يا المعاون، كان شو سويتوها ظلمة علي. صدقني مثل ما دا اقول لك، يعني حتى تقرير المستشفى هم بصالحك. وروح جدة نوفا. كل شيء ما بينزل موالد ما عندهم يقولون راح يحولون المستشفى الطبي العدلي حتى يعالجونه. عمك شخيل بلاكة بروحي جد عوفه. ولك يا جدك وقتها اسكت. كان مو هو سفاه تحته. والكام ردوا الامر رقبته، ردوا. ابويا ابويا ايش تبيني؟ ولك جا غير الراتب. لا تخافين ما عليه شيء. ليش شلون ما خاف؟ كان عليه شو مودي على خنجر ابوي. كان بكت تريد يوصل رقيه. وجدتي صدق غمه. عم ابو شاكر، عم ابو شاكر الحق. ها سليم خير. كشخيل شرد من نقطة وحاط خنجر على رقبة مدلول. شلون؟ يا وليدي ردوا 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 اكلكم، ردوا اكلكم ترى ذبحه. ردوا الا يقتلني. اشرب مروتك. ما ظلت مرويشتها. افا عليك يا كشخيل، هسه تكاتك جاهل وتطلع في الدين تطلي، شنو معناتها؟ صدق اخذ الغير بشاني. على شنو غير عمي؟ كشخيل ابويا لا اخذني انا بمكانه. لا ابويا لا، انا بديك بروحي. كشخيل كشخيل ابويا ما تبطل من هالسالفه، وين ما بطلت روح هسه ابوي شيك عليك. هاي بلغتك لا تشوف عذيب شوي ترى ما ينجرع. ابويا ترى هي مو مالتي، انا جاي اتفاهم ويا اخوي كشخيل. ما مستفاهم. اهل الدسيم كانوا بعيون وطلعوا منها وما يستاهلون ذكنها. ردوا ردوا الكم ردوا الكم ردوا الكم.